بسم الله الرحمن الرحيم. معكم كما العادة صديقكم الطالب عبد الله. دونك كما كلشي كيتسنى وكيترقب هاد الحلقة هادي، ان شاء الله نتمنى انكم تستافدوا منها، واخا عندي فيها شوية بسيطة. ندير دو بارتي. المهم هذا هو لو بلون ديالنا. غادي نبداو بانتروداكسيون جينيراليتي سور لا لوميير. غادي نبداو بلا ناتور دو لا لوميير، غنبداو لي زانديس دان ميليو، وغنبداو كذلك في السورس lumineuse. La deuxième chapitre, عندنا هو les définitions et lois fondamentales de l'optique géométrique. نبداو بالشومان اوبتيك. شنو التعريف ديالو؟ شنو هو la relation ديال la propagation rectiligne de la lumière, principe de Fermat, notion de rayon lumineux, واخر حاجه هي الريفليكسيون و الريفراكسيون، يعني لوا ديال ديكارت. روني ديكارت. Alors نبداو ان شاء الله معكم بالبروميير بارتي ديال introduction générale sur la lumière. غنعطيو une définition على la nature de la lumière. Donc اول حاجه عندنا، اول حاجه هي nature de la lumière. Donc la nature de la lumière يعني طبيعة ديال الإضاءة. عندنا الإضاءة كتكاركتيريزي، يعني عندها جوج ديال المميزات. عندها واحد دوبل كاركتيرستيك. عندها يا إما دواليتي يعني جوج ديال الحوايج، يا إما بأوند يعني موجات، ولا بالكور بوسكول. هذا هو الجسيم. عندنا جسيم أو جسم صغير، وهذه هي الموجة. هانتوما عندنا هاد لا لوميير هادي كتكون عشان عندنا بالنسبة لي زوند غنحتاجو بالضبط في هاد الإضاءة أو الطبيعة ديال الإضاءة. نحتاجو بالضبط أوند إلكترومغنيتيك راه باينة، راه هي موجة كهرومغناطيسية. دونك كتبين ولا كتبريزونطي واحد ناتور ديال le corpuscule mise en évidence par l'expression sur l'effet photoélectrique ou les photons. يعني هاد الالكترومغناطيسيك كتعطينا ولا كتبين لنا واحد المسار او لا حركه الموفمون ديال لي فوتونات ديال لي فوتون ولا الفوتو électrique. يعني par la photo électrique. Par la photo électrique. Donc en plus عندنا كذلك la lumière peut être selon le problème étudié. يعني هاد الظاهر ديال الإضاءة peut être selon le problème étudié. يعني عندها سميتو واحد كتستعمل كل سميتو عندنا بروبليم étudié، يعني كل حاجة ندرسوها عندها واحد المشكل ديالها. دونك سيدي عندنا عاوتاني une lumière monochromatique. هذه معروفة بزاف، هي الإضاءة بإضاءة أحادية اللون. يعني الإضاءة أحادية اللون عندها واحد الأوند، عندها واحد لا لونغور، عندها واحد لا لونغور. حنا كنرمزو لها في هذا الدرس بلاندا. يعني يمكن نرسم لكم الشيما.
نعطيكم الشيما. هذه هي لونغور لاندا. هنا كاين 400 نانومتر، هنا 780 نانومتر. هنا كاين بعض المراحل. هنايا كاين الالترا فيولي هي الاشعه فوق الشمسيه اولا تحت الشمسيه، ما عرفتش كيسميوها كاع، الالترا فيولي وصافي. وعندنا هنايا الفيزيبل، هنايا مجال الرؤيه ديال بنادم، هنايا ديال العين الانسان البشري. وهنا كاين الانفرا روج، واصلا دابا مابقاش انفرا روج ولا دابا بلوتوث. دونك هذا هو الى ميور كرونوماتيك. نمشيو معكم عاوتاني الفقرة الثانية، وهي ديال عندنا هاد لوند الكترومغناطيسيك، une onde électromagnétique caractérisée de واحد المميزات. عندنا une fréquence كنرمزو لها ب فيكا عوجة، عرفت كي كيديروا لها هما. وعندها اون لونغور كيما شرط قلت لكم، عندها اون لونغور كيديروا لها لاندا. وعندهم واحد العلاقه بيناتهم نجيو من بعد ان شاء الله نوريكم العلاقه ديالها. دونك سيدي نمشيو سيدي. دابا نمشيو العلاقه ديال لي فوتون مع لو شون électromagnétique. عندنا لو شون électromagnétique، عندنا لو او اش كيساوي، هي اش سي سور لاندا. عندك كل حاجه مميزه ديالها. اش هي تبيتات بلانك، اش قال كونستانت دو بلانك. هادي راه قريناها العام فايت في الفوتونات. واش كتساوي 6.62 10 بويسونس موان 34 جول سيكوند. ونرجعوا لهاد العلاقه. دونك اش كتساوي هي شنو هي السي، هي اش و في افيك هاد الفي هاد فريكون. اش كتساوي لنا هي اش على هي السي، زعما سرعه الانتشار هي السي على لاندا افيك هادي. دونك هادي العلاقه ديال بين لو شون و لا لوند اون onde électromagnétique. E égale H fois V. دونك اسيدي عندنا باش نوريكم واحد الموديل ماتيماتيك. عندنا واحد الكتابه الرياضيه ديال واحد الموجه مونوكروماتيك ديال احاديه اللون. عندنا كتكتب على الشكل التالي S X T égale à S0 cosinus de 2pi facteur de T sur T moins X sur lambda 2pi T sur T moins X sur lambda. هذه بالضبط كتساوي هي S0 cosinus de oméga T moins 2pi sur lambda x. هذه هي x de t او الطور الزمني ولا معرفتش كيسميو المعادله الزمنيه ديالو. افيك لو كوسينوس راه باين اوميغا تي هذا هو الضوء، هذا هو هذه الزاويه ما بين ديال الموجه. هذه الدور اوميغا هو الطور عند تيغرا زيرو معرفتش بحال هكا. دونك هذا هو الفقرة الأولى. غادي نمشيو معكم الفقرة الثانية أو الجزء الثاني من الفقرة الأولى، اللي هي غنديرو ديفينيسيون أو لانديس دان ميليو.
دونك لانديس دو ميليو شنو نقول لكم باينه. عندك واحد انديس دو ميليو واحد المهم هنا ناخدو واحد هنايا واحد الموجات بحال هكا. هادي سورس اس، هادي هي العين ديال البنادم. ما رسمتهاش مزيان، سمحوا لي ما رسمتهاش مزيان. المهم هادو كيمشيو للعين. هادو العين كتشوف هادو المهم كيمشيو في الاتجاه ديال هكا. وهادي هي الانديس هو هذا هو الانديس. العين هي الانديس. دونك هاد الانديس هذا الميليو عنده واحد عنده une relation indice optique d'un milieu. Donc indice ou bien l'indice d'un milieu. سمحوا لي على الكتابة كيمشي هو داك l'indice optique d'un milieu est défini par n égale à c sur v. أعطيكم هاي l'indice optique d'un milieu est défini par n égale à c sur v. عندك كل حاجة والميزة ديالها. c هي سرعة انتشار لا فيتيس دو لا لوميير دون لو فيد، سرعة انتشار الضوء في الفراغ، كتساوي لنا تقريبا 3 10 puissance 8 متر sur seconde تقريبا. عندنا v la vitesse هي la vitesse de la lumière dans le milieu considéré. يعني في الوسط اللي انت باغي اللي كتدرسو. صافي هادشي كان ان. عندنا لو ان كما قلت لو ان درنا نعمل فيه هو معامل الانكسار دو ريفراكسيون. معامل الانكسار دونك هادو هما اول غولاسيون. عندنا n ايكال c sur v افيك n الا كانت هادي تكون هادي متر سيكوند دونك n بدون وحده ما عندوش وحده. عندنا دي ديفيرون. عندكم واحد لي زاليمون بعد. اول حاجه ولاتي عندكم واحد الغومارك تستافدوا منها تكون مزيانه. لوغسكو الا كان si v inférieur à c implique que 1 sur v inférieur ou supérieur à 1 sur c implique que c sur v supérieur à 1. c sur v راه هي le n supérieur à 1. إلا كان عندك v السرعة ديال انتشار ديال الضوء في واحد المكان خارجي ولا اللي بغيتي تدرسو صغر من سرعة انتشار الضوء في الفراغ، عندنا معامل الانكسار أكبر من 1. هادي راه une remarque très importante, très importante. Donc نعطيكم واحد نعطيكم بعض المهم الظواهر والانديس ديالها ومعامل الانكسار ديالها. عندنا سيدي نعطيكم واحد الطابلو. عندنا l'élément ou l'indice. élément indice. عندنا le verre كاس. عندنا le diamant. عندنا le NaCl هو كحول من كلوريدريك الصوديوم. عندنا le O هو الماء. عندنا محلول الايثانول حتى هو. عندنا l'air يعني الهواء. وعندنا le CO2 ثاني اكسيد الكربون. le verre عندك 1.5. diamant 2,41 1,64 1,33 1,36 1,0002 1,000 et 4. دونك هادو تقدروا تحتاجوهم. المهم بالنسبه للمعرفه وصافي باش تعرفوهم وصافي.
دابا غادي نمشيو لا تخوازيام بارتي هي سورس ليمينيوز. دونك لا ليمينيوز هاد السورس ليمينيوز كيتواجدو في الحياة، في الطبيعة ديالنا ولا في لونفيرونمون ديال البيئة ديالنا. كتكلاساو لجوج، عندك جوج انواع ديال السورس لومينيوز. كاين اون سورس، اول سورس عندنا سورس بريمير دو لوميير، سورس بروميير دو لوميير. هاد لي سورس بريمير دو لوميير تقريبا نعطيك مثال بحال لو سوليي، بحال فلام دان فو بلو، ديال الفيلامون دون لامب، انسيدونس، انكونديسونس، ان ايكرو دو تيليفزيون باينين. ناخد المثال ديال بحال ايكرون اورديناتور دو سورس بريمير ولا لا لوميير ولا لو سوليي. عندنا لي سورس سيكوندير، تاني حاجه source c'est secondaire de la lumière. Source secondaire بحال la lune par exemple. La lune, les planètes، ما باش تعرفوهم وصافي بالمعرفة وصافي. دونك كاين راه تكون واحد ديال الانعكاس وهذا. ناخذ مثلا واحد شي شمعة عندنا بزاف ديال الاتجاهات، ودي هي العين. اسمح لي ممكن نشرب مزيان. العين ممكن عندها واحد ديالها. هذا تنوصلو ان شاء الله ديال معامل الانكسار. هنايا عندنا واحد لا فيغور هنايا، هذه هي نورمال. تنرجعو لها ان شاء الله. كتضرب هنايا كتنعكس باش يشوف هذا المشاهد. دونك بحال هكا هذه هي سورس لومينيوز. الوغ ندخلو شنو نقولكم دابا، ندخلو للشابيتر الثاني ديال ديفينيسيون ديال لوا فوندامونطال دو لوبتيك جيومتريك و لي اساسيين تري امبورطونط في ليتود ديال لوبتيك. دونك نخليكم ان شاء الله في بعد قليل ندير واحد الاستراحه ونرجع ان شاء الله معكم. تشاهدونا.